الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فإن الله عز وجل امتدح عباده المؤمنين التالين بكتابه الكريم والمتلذذين بختامه الكريم، فقال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وكان مطرف بن عبد الله يقول: هذه آية القرآن. كان عمر بن الخطاب إذا جلس عنده أبو موسى الأشعري رضي الله عنه قال: ذكرنا ربنا يا أبا موسى فيقرأ. هكذا كان السلف رضي الله عنهم يشغلون أوقاتهم بالقرآن العظيم، وربما ختموا القرآن في ليلة وفي ليلتين وفي ثلاث، وكان أكثرهم يقرؤون في الأسبوع. كان ابن وهب يقول: قيل لأخت مالك بن دينار رحمه الله: ما كان شغل مالك في بيته؟ قالت: المصحف والتلاوة. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني. وقد جعل النبي صلى الله عليه وسلم تلاوة القرآن سببا للرفعة والعزة في الدنيا والآخرة. فعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. رواه مسلم. أيها الإخوان، صاحب القرآن لا يرد إلى أرذل الأمور. قال محمد بن كعب رحمه الله: ما قرأ القرآن متع بعقله وإن بلغ 100 سنة. ويا عباد الله، ذم الله عز وجل على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب، فما لنا وهجرنا والله قد يسره. فقال: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. أيها الكرام، وبهذا القرآن تنال محبة الله. قال ابن مسعود رضي الله عنه: من أحب القرآن فهو يحب الله ورسوله. أيها المسلمون، جعل الله لصاحب القرآن الدرجات العلى في الجنة. يقال لصاحب القرآن يوم القيامة: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. وفي الآخر أدعو الله أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا. آمين يا رب العالمين. والسلام.